السلام عليكم. كيفاش تكونوا كاملين بخير؟ نتوما كتشوفوا هاد الفيديو ديالي. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا فين توقفنا اخر مره. قبل كنا شفنا لي زيبيتيليوم دو ريفيتمون، اما بالنسبه لهاد الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على لي زيبيتيليوم غلاندولير. اذا نبداو على بركه الله. Les épithéliums glandulaires. Les épithéliums glandulaires sont faits de cellules épithéliales étroitement juxtaposées et jointives, mais leurs cellules se caractérisent par deux points essentiels. Elles sont spécialisées dans la sécrétion. La deuxième chose, elles sont regroupées en amas de formes et de volumes variés. هاد les épithéliums glandulaires راهما النوع الثاني ديال les épithéliums اللي شفنا تيسو épithélium. قلنا كاين فيه جوج ديال الانواع، كينقسم على حسب الفونكسيون. الفونكسيون الاولى هي لو ريفيتمون، هما لي زيبيتيليوم دو ريفيتمون، والفونكسيون الثانيه اللي عنده هما لي زيبيتيليوم غلاندولير. هاد لي زيبيتيليوم غلاندولير، غلاند شنو هي غلاند؟ غلاند يعني غده، وفيما تسمعوا غلاند عرفوا يعني لا فونكسيون برينسيبال ديال ديك لا غلاند هي لا سيكريسيون، الافرازات. هاد لي زيبيتيليوم غلاندولير هادو زعما الدور الرئيسي ديالهم هو لا سيكريسيون. وهاد لي زيبيتيليوم غلاندولير فيهم ثلاثه ديال الانواع. كنديروا الكلاسيفيكاسيون ديالهم كنلقاو فيهم ثلاثه ديال الانواع. عندنا لي غلاند اكزوكرين اي لي غلاند اندوكرين اي لي غلاند انفيكرين. هاد لي غلاند اكزوكرين qui déversent leurs produits de sécrétion dans le milieu extérieur par l'intermédiaire d'un canal ou des canaux excréteurs. يعني هاد لي غلاند اكزوكرين كيديروا لينا لا سيكريسيون ديال داك البرودوي اللي باغيين نديروا ليه. زعما كيكون عندنا واحد البرودوي في واحد الخليه كنبغيو نديروا لا سيكريسيون، كنديروا الافرازات ديالو. هذاك اكزوكرين يعني ديك الخليه اشنو كدير لهذاك البرودوي ديالها، كدير ليه ليلابوراسيون ديالو خارج الخليه، يعني كترميه خارج الخليه هذاك البرودوي اللي بغات تخلص منه. اما دوك لي غلاند اندوكرين qui déversent leurs produits de sécrétion à l'intérieur de l'organisme, directement dans le système vasculaire. هذا ما كيحتاجش لينا واحد الكانال اكسكريتور. كانال اكسكريتور هي اللي كاينه هنايا. كانال اكسكريتور علاش؟ باش هي اللي كدير لنا الافراز ديالو لبرا. اما هاد لاندوكرين فهداك البرودوي كيدير ليه لا سيكريسيون ديالو لداخل في الانتيريور ديال لورغانيزم، ماشي بحال هنايا في الاكستيريور ديال لورغانيزم، ولكن هذه كتبقى في الانتيريور. اما بالنسبه لي غلاند اونفيكرين كيكونوا بجوج، مره كيكون اكزوكرين مره كيكون اندوكرين، يعني بعض المرات كيديروا لداخل بعض المرات كيديروا برا على حسب الدور ديالو. دابا غادي نشوفوا بالنسبه هاد لي زيبيتيليوم اكزوكرين يمكن لنا حتى هما نديروا لهم كلاسيفيكاسيون ديالهم سولون ثلاثه ديال الحوايج. الاولى لا فورم اناتوميك دي غلاند، الثانيه لا ناتور دي برودوي élaborés، والثالثه هي لو مود ديكسكريسيون. بالنسبه لسولون لا فورم اناتوميك دو لا غلاند كاين عندنا 5 ديال الانواع: غلاند سامبل، غلاند كومبوزي، غلاند اسينوز، غلاند تيبولوز، غلاند الفيولير. هادو راه ماشي بالضروره غادي يسولك على الديفينيسيون ديالهم، يعني خاصك غير يقدر يعطيكش ان شيما باش تعرف الشكل ديالها. هذه هي الشيما ديالها: تيبولير، اسينوز، الفيولير. كاين عندنا تيبولير سامبل يعني كتكون فيها غير وحده، اولا اسينوز سامبل اولا الفيولير سامبل. وعندنا عاوتاني غاميفي كيكونوا فيها بزاف ديال التفرعات. اما كومبوزي مركبه كتكون مركبه من بزاف ديالهم، بحال هنايا غير غاميفي كيكون بزاف ديال دوك لي غلاند غاميفي. الحاجه الثانيه سولون لا ناتور دو برودوي سيكريتي، كاين عندنا جوج ديال الانواع ديال لي برودوي اللي كيتم لا سيكريسيون ديالهم، سوا لي زونزيم سوا لو ميكوس. الحاجه الثالثه اللي غنشوفها في الكلاسيفيكاسيون هي سولون لو مود ديكسكريسيون. هذه هي اللي خاصنا نعرفوها مزيان لي ديفينيسيون ديالهم، حيت ما يمكنش نعرفوا غير السميات في هذه، ضروري ما نعرفوا لي ديفينيسيون باش نعرفوا اش من وحده فيهم. L'élimination des produits élaborés par les glandes peut se faire selon 3 modes. كاين عندنا 3 ديال لي مود: soit mérocrine, soit holocrine, soit apocrine. شنو الفرق بيناتهم؟ ميروكرين سي لو مود لو بلي فريكون، هذا هو المود اللي كنلقاوه بعدا بزاف. L'excrétion se fait selon un mécanisme d'exocytose
seul le produit de sécrétion est excrété. La cellule reste intacte. شنو يعني هاد ميروكرين هذاك البرودوي اللي كنبغيو نحيدوه من ديك لورغانيزم بوحدو اللي كيتحيد لا سيلول كتبقى كيف ما هي واضح ياك. اما بالنسبه اولوكرين son mode se produit au niveau de cellules épithéliales particulières. Les cellules éclatent et libèrent leurs produits à l'extérieur et sont éliminées avec leurs produits. يعني هذاك البرودوي اللي كنبغيو نديرو ليه لابوغاسيون ديالو كنبغيو نخرجوه برا ديال داك الاورغانيزم كيتحيد هو وحتى الخليه ديالو، يعني ما كيتحيدش غير بوحديتو كيتحيد حتى مع الخليه ديالو. ولكن راه عندنا غونوفلومون ها هي. Il n'y a donc pas de reprise continue de l'activité excrétoire. En revanche, immédiatement renouvellement des cellules depuis la couche. كاين عندنا renouvellement des cellules depuis la couche basale. أما بالنسبة le mode challenge هو apocrine. C'est un mode intermédiaire. Le produit élaboré est contenu dans une vacuole vers la partie supérieure de la cellule glandulaire puis excrété. في ديك لا بارتي الفوقانيه ديال لا سيلول كتكون عندنا واحد لا فاكيول هو كيتجمع تما في ديك لا فاكيول من بعد كيخرج. غادي نشوفوا واحد لا شيما باش توضح لكم الفكره. ميروكرين هي هذا اللي بالكحل عندنا هو داك البرودوي اللي بغينا نديرو ليه لابوغاسيون ديالو او لا سيكريسيون ديالو من ديك لا سيلول بوحديتو هو اللي كيتحيد ياك. قلنا النوع الثاني اولوكرين هو هذا كيتحيد هو وديك لا سيلول وكيدير لنا كيتم تجديد الخلايا. اما النوع الثالث ابوكرين هو اللي كيكون في ديك لا بارتي الفوقانيه ديال الخليه وكتكون فيه واحد لا فاكيول